السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. كنعتذر على التأخير، حيت يعني كنحاول انني نبريباري لكم نوجد لكم لي كور اللي هما مخصصين لكم ولا زيكزارسيس، وكنحاول نشوف الحاجه دائما اللي هي مهمه لكم. اليوم يعني غنهضر على موضوع جد مهم ديال السيمستر 6 ديال الطلبه ديال اس 6. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع صحابكم. اللي عنده شي تساؤل ولا شي تعليق مرحبا، يعني انا فرح الاشاره. اليوم غادي نتكلم لكم على ستاج ملي كيتعطاكم ديال الاسيس، كيفاش انكم تقدروا تعاملوا يعني مع هذا الموديل. هو موديل صراحه كتاخذوا عليه اون نوت، ونوت خصها تكون طالعه بزاف باش كتعاونكم انكم تكومبونسيو لي زوطخ موديل وتفاليديو وتجيبوا واحد لا مونسيون. اوكي، اول حاجه اللي كتطلب منكم انكم ديروا ان ستاج دو ان موا، ياك؟ وهاد ستاج اللي خصو يدار ديال ان موا كديروه يعني كتدخل لواحد الشركه دون اون انتربريز. تقدر تكون بريفي ولا بوبليك على حساب. يعني كتدخل ليها اول حاجه كتدخل يعني كتشوف كيفاش كتكون الخدمه، يعني كتبدا بحال راك خدام، يعني كتجي كتنضبط، تكون عندك لا ديسيبلين، الانضباط في الوقت. لو طون انك تجي بكري، الا قالوا لك جي مع 8:30 جي مع 8:30، جي مع 9 جي مع 9. بالنسبه للهندام ديالك يكون انيق، ضروري من الاناقه. يكون عندك لو سونس ديال لورغانيزاسيون، ضروري تنظيم وترتيب يكون عندك. الخدمه يعني اللي غتعطالك، انك يعني ملي غادي يعطوك بليزيور دوسي باش تخدمهم، ولا سواء اي خدمه عطاوها لك في البوست ديالك، ياك؟ كي تعطالك ان بوست ديالك خاص، ان بوست pour le stagiaire. دونك ملي كيتعطالك انت خصك تعرف كيفاش تعامل في هذاك البوست وكيفاش غادي تكون مسؤول. اول حاجه كتعطالك هي اول حاجه لا ريسبونسابيلتي، المسؤوليه. كتولي مسؤول، انك كتحس بواحد المسؤوليه، انك صافي راه بديتي تخدم، يعني كتشوف راسك فواحد العالم اخر. يعني داكشي اللي قريتي كتخليه ابار، يعني كتشوف واقع اخر. الخدمه ملي كتخرج يعني كتلقى المسؤوليه، لا ريسبونسابيلتي. قلنا ثاني حاجه غادي نعاودها، لورغانيزاسيون دو طرافاي، حيت كل انتربريز وعندها اون اورغانيزاسيون ديالها. troisième chose كتكون une structure dirigée par le directeur. اوكي، يعني هاد لونتربريز عندها واحد لا ستركتور كديريجا بار هاد الديريكتور هذا. ملي كيتحط لك البوست ديالك وكيتم يعني يعطاك داك الخدمه وداك العمل اللي كدوز عليه شهر باش كتاخذ اون اتيستاسيون دو ستاج. اوكي، دونك انت كتستافد من ديك الخدمه اللي درتيها في شهر. اشنو تعلمتي؟ كتولي عندك كتاخذ كتعرف لو savoir faire et
savoir être. كرجعوا عندك هاد الحوايج هادو ملي كتعلمهم في داك الموا كتغير داكشي اللي قريتي. راه يكتب عليك الكاذب، راه ما كتستافد منه والو. يعني ملي كتخرج لسوق الشغل كتكون عندك سانكيام شوز ليكسبيريونس. شنو تعلمتي؟ ليكسبيريونس. كل ما كانت عندك ليكسبيريونس وكل ما كانت عندك سيس لي كومبيتونس مهارات، كل ما كتلقى يعني واحد الاقبال عليك انك تخدم مع شركات بزاف. هادو هما لي نوت اللي انا عطيت اللي مهمين. اللي خص اي ستاجير ولا اي ستاجيره مقبل على ستاج انها تركز ولا انه يركز في هاد الامور هادو اللي مهمين. قلنا الوقت، الانضباط، تكون المسؤوليه، لورغانيزاسيون. اي حاجه قالوها لك لونتربريز كتعامل معها وكتبعها. مي انت كاستاجير خصنا نهضروا على واحد الحاجه هي مهمه. انت كاستاجير ما يهمكش مثلا داك لو سالير واش يعطيوه لك ولا لي بري مثلا. نو، ما يهمكش. انت في لو ديبي ديال ستاج خصك تركز على الاكسبيريونس، الكومبيتونس. ما تركزش على لو سالير والبريم، هادو غادي يجيو من بعد. اوكي، الا كانت اون انتربريز يعني كتخاف الله، راه غادي تعطيك واحد البريم ديالك، واحد الشهريه ديالك تعطيها لك. عجبتيهم في الخدمه وهذا يقدروا يخليوك معاهم، يقولوا لك كمل قرايتك ولكن تبقى معانا. كاينه هاد القضيه هادي بليزيور انتربريز. يعني ملي كيشوفوا ان جون ولا ان جون في يعني كيدخلوا لسوق الشغل كيبداو يخدموا معاه ان موا دو ستاج، راه كتلقى واحد الاقبال انك تلقى بليزيور اوفر. اوكي، دونك هادو حاول ما تركزش عليهم. اللي غتركز على ليكسبيريونس، لي كومبيتونس. اوكي، وتركز على لا فورماسيون اللي غتعطاك. كتقدر تعطاك الفورماسيون ديال الانفورماتيك، غتعطاك الفورماسيون ديال لا براتيك ديال لورغانيزاسيون ديال الدوكيمون، الكلاسمون. تقدر تعطاك بزاف ديال لي شوز في هاد الستاج هذا. انت كتعرف كيفاش انك تركز على هاد الاشياء هذه وتاخذ المهارات ديالك وتحاول يعني تشوف الايجابيات والسلبيات من هاد الستاج. اوكي، غتركز على قلنا غتركز على الايجابيات والسلبيات. اوكي، لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون. علاش هادو غنركزوا عليهم بالضبط؟ هما اللي غادي نديرو بهم ان رابور دو ستاج. هاد الرابور هذا د ستاج غادي تعطاك، يعني غتعطيه للبروفيسور ولا يعني البروفيسور الاستاذ ديالك غتعطيه ليه في الاخر ديال الموا هو والاتيستاسيون. دونك ان رابور دو ستاج بلس attestation de stage. اوكي، هاد جوج حوايج ضروري غيكونوا يعني غتعطيهم البروفيسور ديالك. يعني دونك غتهضر على في الاول لو ديبي كيفاش يعني ملي دخلتي كيفاش كانت المعامله مع دوك لي زونتربريز. واش يعني كانت ديك لونتربريز منظمه، كيعرفوا يخدموا، يعني ستركتور ديالهم، السيستم ديالهم واش زوين. بالنسبه
واش كيخدموا اون ايكيب اون جروب، يعني شنو هما الحوايج اللي علموك اللي هما مهمين واللي استفدتي منهم، وشنو تعلمتي بهاد سوق الشغل هذا. اوكي، يعني اتركز على هاد الاشياء كامله، سواء ايجابيه سواء سلبيه، وغادي تكتبها في داك الرابور دو ستاج. دونك هادشي اللي كنعطيكم راه مهم ومهم مهم مهم جدا، غتحتاجوه حتى ملي غتساليو لي زيتود ديالكم وتاخدوا الدبلوم ديالكم ولا ليسونس ديالكم ان شاء الله. غتحتاجوا اوتر ستاج ديروهم وتعمروا السي في ديالكم باش يعني كتكونوا عامرين عارفين شنو كديروا. اوكي، فين ما تحطيتو يعني كتقدروا تاقلموا مع المحيط ديالكم، مع لونفيرونمون اللي نتوما فيه، انكم يعني اي مشكل تحطيتو فيه تقدروا تواجهوه وتقدروا تحلوه. اوكي، هذا هو الهدف من لو ستاج. اوكي، وكنتمنى لكم النجاح والتوفيق. هنا انا كنكون ساليت معكم هذا الموديول هذا وفهمته لكم مزيان. راه جد سهل وسهل، خصكم تحاولوا تركزوا فيه وتخدموا فيه مزيان باش تاخذوا ديك لاتيستاسيون وديروا ان رابور دو ستاج. وتحاولوا انكم يعني تجيبوا ديك لا مونسيون تعطاكم باش كتعاونوا لي زوطر موديول تطلعوهم وتنجحوا ان شاء الله وتجيبوا اون مونسيون. اوكي، بالنسبه للرابور دو ستاج ان شاء الله الحصه المقبله غادي نهضر لكم على لو رابور دو ستاج، كيفاش تقدروا تصايبوه وكيفاش يعني يديروه سهل وتكون اون بون بريزونطاسيون. وان شاء الله يعني البروف ملي يصحح لكم يعجبو داك الرابور دو ستاج اللي خدمتو عليه واللي قدمتوه ليه. كنتمنى لكم النجاح والتوفيق وشكرا، والى اللقاء في فيديو اخر.